رقم 3 من الأغذية والطرق الرائعة لمواجهة نزلات البرد والوعكات الصحية المصاحبة لمواسم البرد هي العسل. يحتوي العسل على عدد لا يحصى من الخصائص الطبية والعلاجية التي تساعد بشكل طبيعي في علاج الالتهابات، كما تساعد مضادات الأكسدة المتوفرة فيه والخصائص المكافحة للبكتيريا أيضا على محاربة الالتهابات التي تسببها الفيروسات والبكتيريا والفطريات. والعسل بطبيعة الحال مشهور بطبيعته في علاج الكثير من المشكلات الصحية، والناس يستخدمونه بشكل دائم لعلاج السعال ومشاكل الهضم، وموضعيا أيضا لعلاج الحروق وتعزيز التئام الجروح ومشاكل الجلد والبشرة وغير ذلك من الاستخدامات الكثيرة والشائعة. بالنسبة لطريقة الاستخدام، يمكنك أن تستخدم العسل لوحده أو إضافته إلى كوب من الماء الدافئ، كما يمكنك أيضا أن تمزجه مع مكونات أخرى مثل الزنجبيل أو الليمون والقرفة وتناوله كشاي أعشاب. هو مفيد في كل الحالات.